ازيكم؟ فاكرين حضراتكم الحادثه بتاعت قناه السويس؟ المركب اللي اسمها ايفر جيفن اللي قفلت اهم مجرى ملاحي في العالم اللي هو قناه السويس لمده 6 ايام. العالم كله كان في صدمه. ازاي مركب واحده تقدر تقفل اهم ممر ملاحي في العالم 6 ايام؟ ازاي الكلام ده؟ والحقيقه ان بعد ما الصور طلعت للمركب وهي واقفه بالعرض في القناه، العالم جاله ذهول وحس ان المشكله دي مش هتحل قريبا، بالعكس هتاخد وقت. الاغرب انها فعلا اتحلت فقط في 6 ايام. بس الحقيقه زي ما العالم كله كان مهتم بالحادثه دي، زي ما المركب اول ما راحت البحيرات المره وسابت مكانها ورجعت الملاحه تاني في قناه السويس، محدش بقى بيسال فيها. بس الحقيقه هنا بس اللي محدش كان بيسال فيها، بره مهتمين بيها بتفاصيل غير طبيعيه. وعاوز اقول لك ان هم اكتر حاجه شداهم الحموله وطاقم المركب. طب انا اقول لك حاجه، في الفتره اللي فاتت دي ما كانش فيه اخبار عن المركب، صح؟ فورين بوليسي اللي هو بالنسبه لي اهم موقع اخباري او تحليلي في العالم، كتب مقال حوالين اطقم المركب حوالين العالم، وقال لك قناه السويس دي او مشكله قناه السويس بتذكرنا بالحوادث اللي حصلت في المراكب اللي تم احتجازها حوالين العالم. هم ما بيهاجموش مصر، بس هو بيتكلم ان اطقم المراكب حوالين العالم هي اللي بتدفع الثمن. يقول لك ان في واحد هندي بحار جاله اكتئاب من كتر المركب ما هي واقفه وهو بيتحركش، حاسس ان هو مسجون. عمل ايه؟ قام خلص على زمايله كلهم. جاله اكتئاب مش عارف يعيش، خلص على زمايله كلهم. فالحقيقه ان فورين بوليسي بتكلمك حوالين الحوادث دي، بتكلمك حوالين ان المراكب سهل جدا انها تحتجز. ده يوريك ان مركب قناه السويس دي الناس بره مهتميه بيها جدا، مش زينا هنا بنفرد لها 5 دقايق 10 دقايق خالص. انا عاوز اقول لك ان موقع فويس اوف امريكا ده اسبوعيا لازم ينزل مقاله حوالين المركب وايفر جيفن والشركه عملت ايه والقضيه راحت فين. هنا مش مهتمين، هنا ناسيين. طب ليه انا بقول لك كده؟ لان في تطورات خطيره جدا حصلت الكام يوم اللي فاتوا دول. اللي هي ايه؟ اللي هي ان قناه السويس كانت شرطه عشان تفرج عن المركب دي مالك السفينه يدفع 900 مليون دولار. هو رقم اولي طلع مليار وبعد كده قال لك 900. الحقيقه ان اول تعليق او صدمه طلعت من الشركه المالكه للسفينه، قالت لك لا مش دافعين 900 مليار ايه؟ مش بس كده، طلع نجيب ساويرس وقال لك على فكره بقى 900 مليار ايه؟ ده انتوا بتهرجوا ولا ايه؟ نجيب ساويرس واحد مصري عايش هنا. بس اسامه ربيع رئيس هيئه قناه السويس كان على ثقه ان الرقم ده تمام جدا. 900 مليار احنا مش هنتنازل عن كده. مالك السفينه او مستاجر السفينه ممكن يقول لا مش هيدفع، او شركه التامين مش هتدفع. هل ممكن يكون في بعض المحاولات التخلص من في قضاء يعني هو يعني اذا كنتش هتجاوب وديا يعني بيبقى في بيفصل بيننا قضاء، ودي حاجات معروف فعلا في القانون البحري يعني. ايفر جيفن هتفضل موجوده لحد ما ننهي التحقيقات والاتفاق على التعويضات؟ طبعا. طب ليه؟ بص، لما تيجي تفاوض مع حد لازم تطلب اقصى طلب ليك عشان لما تتنازل يبان ان انت بتتنازل عن حاجه كبيره جدا. انما لو طلبت طلبك اللي انت عاوزه خلاص هتيجي تتنازل عنه هتحس ان انت خسرت. دي طبيعه التفاوض والمفاوضات. 900 مليار مش ده الرقم اللي عاوزاه قناه السويس، بس الحقيقه ان ده رقم اولي تتفاوض عليه، والدليل ان هو نزل 600. والدليل اكتر ان الشركه المالكه راحت لبريطانيا ورفعت قضيه على قناه السويس. احنا ما قلناش ان المركب تعدي، دي قناه السويس هي اللي سمحت بعبور المركب مش احنا. فالغلطه غلطه قناه السويس. اللي هيكشف لك المشكله فين؟ اللي هيكشف لك المشكله فاينانشال تايمز. فاينانشال تايمز بتقول لك على فكره الحموله اللي على المركب كبيره جدا وخطيره جدا. حموله بمليار دولار. فيها عفش لايكيا، فيها جزم لنايك، فيها كمبيوترات لنوفو، بس في الاخر فيها 100 حاويه لماده سائله محدش عارف ايه هي. يعني المركب دي ما قالتش ال 100 حاويه دول اللي مكتوب عليهم خطر وقابل للاشتعال ايه الماده اللي جوه ال 100 حاويه دول، ما قالتش، وكانت هتعدي من غير ما تقول، او ده اللي كان مكتوب. حقيقه ان ده صلب الموضوع، ان الشحنه هي اللي انقذت المركب مش المركب. عارف لو مركب فاضيه وعدت وحصل لها اللي حصل لها ده ولا حد كان هيسال فيها ولا حتى الطاقم. شوف قد ايه. انما عشان الشحنه دي كل الناس بتضغط على الشركه المالكه والشركه المشغله. الشركه المشغله اسمها ايفر جرين، بيضغطوا عليها بشكل كبير جدا، لان الشركات اللي بتضغط دي مش شركات عاديه. انت بتتكلم لنوفو ونايك وايكيا، كل دول شركات تهز، بيضغطوا على ايفر جرين. احنا عاوزين الشحنه، ملناش دعوه انت هتعمل ايه مع قناه السويس، احنا عاوزين الشحنه. فضغط من هنا وضغط اعلامي على مالك السفينه ان هو ما يتخلاش عن الطاقم، كل ده خلى مالك السفينه ان هو يتحرك. لا انا مش هستنى القضيه اللي هتاخد سنين. على فكره فاينانشال تايمز بتاكد لك ان قواضي زي دي تاخد سنين. لا عيش بقى. والمحامين اللي في بريطانيا بيكسبوا مبالغ طائله من وراء القضايه دي، طائله، ما بيعملوش اي حاجه، يروح كده يترافع ويرجع، يترافع ويرجع، سنين بقى. الحقيقه ان حصل تغير كبير جدا في الكام يوم اللي فاتوا دول. ايه اللي حصل؟ طلع فريق اسامه ربيع في اليوم السابع، وعلى فكره دي كانت اول جريده نشرت الخبر. قالت ايه؟ قالت ان اسامه ربيع صرح لها
ان تم التوصل لاتفاق مبدئي مع مالك السفينه او شركه المحاماه. فعلا زي ما حضرتك قلت احنا توصلنا لاتفاق مبدئي بعد مناقشات مكثفه طبعا مع ممثلي الملاك والشركات التامين، وبنضع دلوقتي اللمسات الاخيره على اتفاقيه التسويه النهائيه. خلاص يعني خلال 48 ساعه او 72 ساعه هتكون اتفاقيه التسويه جاهزه، وحافظنا فيها على حقوقنا كامله مع التكاليف من تكاليف العمليات الانقاذ والاضرار والاضرار اللي لحقت بالمجرى الملاحي يعني. طيب هي شركه المحاماه دي اسمها ايه؟ شركه المحاماه دي اسمها ستين مارين. خلاص، واوعى تنسى ان كمان في شركه بريطانيه بتتفاوض كمان، بس اهم واحده هي ستين مارين. ستين مارين طلع المدير بتاعها قال على فكره احنا توصلنا لاتفاق مبدئي مع قناه السويس. الغريب في الموضوع انه فريق اسامه ربيع لما طلع على قناه 10 قال لك على فكره ما ينفعش اقول لكم اي مبالغ او ارقام لان احنا وقعنا على اتفاق سري ما يخليناش نقول اي ارقام. ده اتفاق سري واتفاقيه مبدئيه، وكل اللي حصل قبل كده في فشل المفاوضات كان بناء على اللغط والارقام الكاذبه اللي كان بيتم تداولها في الاعلام. فانا مش عاوز اقول اي ارقام عشان ما افشلش المفاوضات دي. الحقيقه مش انا اللي هقول لك المبلغ كام، اللي هيقول لك كده فويس اوف امريكا. بتقول لك ايه؟ بتقول لك على فكره اول رقم تم عرضه من مالك السفينه كان 150 مليون دولار. شوف احنا نزلنا من 900 رحنا ل 600، اخر حاجه كانت 600 على فكره. مالك السفينه قال لك 150. خلاص، هي بتحكي لك القصه كده. طيب لما اسامه ربيع او فريق اسامه ربيع يقول لك على فكره احنا توصلنا لاتفاق مبدئي عجبنا يعني مرضي جدا لجميع الاطراف، يبقى كام؟ ال 150 دي ممكن تروح لكام؟ توقعي مش مصدر ولا اي حاجه، ممكن تروح ل 200 250 حاجه كده. في الحدود دي قناه السويس تبقى زي الفل. وعلى فكره ممكن ده يكون الرقم مستهدف من قناه السويس في الاول، يعني كانت عاوزه الرقم ده بس شوف كانت رايحه 2900. اللي بيشرح لك القصه بقى مين؟ بلومبرج. بلومبرج هنا بتحكي لك القصه من الاول. بتقول لك ايه؟ بتقول لك على فكره بقى القصه كلها تبتدي لما السفينه دي كانت هتعدي قناه السويس. طلع عليها مشرفين من قناه قالوا لقائد المركب على فكره انت هتعدي القناه. قال لهم لا ده في ضباب وانا مش شايف كويس. قالوا لا انت دلوقتي شايف كويس، احنا قادرين نشوف على مسافه بعيده وانت الظروف كلها تسمح بالعبور ووراك مراكب كتيره واحنا عاوزين نخلص. ده اللي متقال في بلومبرج. هنا بلومبرج بتصف بتقول لك القائد كان هادي وواثق جدا من نفسه. ما هو لازم يشكروا فيه يعني، ما هو لازم يطلعونا احنا وحشين وهم كويسين. فتقول لك ان القائد كان هادي وواثق من نفسه وعارف هو بيعمل ايه وعلى كفاءه وكده. تاني حاجه بلومبرج بتشهد ان راي المرشدين بتوع قناه السويس ده ارشادي، يعني هو قائد المركب ده ممكن يقول لك مش هعدي خلاص، انما الراجل عدى. الراجل قال لك انا مكمل. هنا تقع المسؤوليه كامله على قائد السفينه دي. بيقول لك ان السفينه كانت ماشيه عادي جدا وفجاه انحرفت عن مسارها. طيب اول حته خبطت في السفينه ايه؟ المؤخره بتاعت السفينه. يعني المؤخره بتاعت السفينه دي هي اللي راحت وخبطت في الاول، نتيجه بقى للسرعه الزايده. مش السرعه الزايده بس، هنا الموقع بتاع بلومبرج بيقول لك المسؤوليه مشتركه. بتوع قناه السويس ما كانش يجب ان هم يدوا الامر بعبور السفينه. انا بقول لك اللي طالع في الاعلام مش بقول لك رايي. في نفس الوقت قائد السفينه ما كانش ينفع يعدي، فالمسؤوليه مشتركه. ما ينفعش قناه السويس انها تروح وتقول المسؤوليه كلها على قائد السفينه ولا قائد السفينه ينكر ان هو اللي عدى. في الاخر السفينه دي مهمه جدا نتيجه الحمول اللي عليها. خلي بالك من حاجه، هنا قناه السويس قالت احنا خلاص هنفرج عن المركب، ما عندناش مشكله، مجرد ان يتم الوصول لاتفاق رسمي خلاص هنفرج عن المركب. مش بس كده، احنا هنزفها هي والشركه المشغله والشركه المالكه كمان، هنعمل لهم احتفال يليق بيهم ونقول المركب دي خبطت غصب عنها والرياح كانت عاتيه شويه، فهنديهم كلمتين حلوين ونمشيهم وناخد الفلوس يا باشا، والفلوس دي راجعه ليك انت كمواطن. يعني بص، اي قرش داخل في قناه السويس ده بتاعنا احنا، بتاعنا احنا كلنا مصريين، ده مصلحه لينا. الناس دي بتشتغل عشان تجيب لك حقك. فاللي هيحصل ان السفينه دي هيتم الافراج عنها وتمشي. بس المفاجاه هنا في بلومبرج تقول لك ايه؟ تقول لك على فكره اوعى تنسى القضيه اللي شغاله في بريطانيا. حتى لو قناه السويس خدت فلوس، بس ممكن القضيه دي تسبب مشاكل لقناه السويس لو تم الحكم فيها على قناه السويس. ده اللي بتقوله بلومبرج. خلينا نشوف الدنيا هتمشي ازاي. بس الف مبروك لمصر انها قدرت تدير عمليه تفاوضيه بمنتهى الحرفيه، تاخد فلوس كتيره من شركه مش سهله. يعني الشركه اليابانيه دي فريق اسامه ربيع بيقول لك على فكره في بعض البنود كده اثرت على المفاوضات. زي ايه؟ علاقتنا باليابان. وحافظنا برضو على العلاقات الوطيده مع الشركه دي، تعتبر من اكبر عملاء الهيئه، وبرضه مع العلاقات الاقتصاديه والسياسيه مع دوله اليابان، وراعينا مصالح التجاره العالميه وسلاسل الامداد، لان طبعا في 18000 حاويه موجوده على السفينه. الشركه المالكه للمركب دي شركه يابانيه، فعلاقتنا باليابان، علاقه مصر واليابان كنا حاطينها قدامنا واحنا بنتفاوض مع السفينه او مالك السفينه. ما هو انت لسه عامل محور اسمه تشينزو ابي. تشينزو ابي ده رئيس وزراء اليابان، هتعمل له محور وتاخد المركب بتاعته؟ ما مش هتنفع يعني.
في الاخر انت انتصرت، خدت اللي انت عاوزه، بينت قدام اليابان ان انت حريص على المركب بتاعتها. يا باشا ده انا هعمل لك احتفال ما حصلش، ده انا بص هوصلها لحد اول قناه السويس، هطلعها لك بنفسي هطلعها لك. في الاخر خلينا نشوف اللي هيحصل، ومبروك على مصر، تحيا مصر.